على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طار الفرح نحكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وسقاه من المعارف ما يروي عقله ويهذب روحه ويرقى بأمته وينهض بمجتمعه. نحمدك اللهم ما همع سحاب ولمع سراب واجتمع أحباب، حمدا على الإكرام، وشكرا على الإنعام. لك الحمد يا ذا الكبرياء، ومن يكن بحمدك ذا شكر فقد أحرز الشكر. لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبر والبحر. لك الحمد حمدا سرمديا مباركا على كل حال يشمل السر والجهر. لك الحمد حمدا طيبا أنت أهله على نعم أتبعتها نعما تترى. لك الحمد مقرونا بشكر دائما، لك الحمد في الأولى لك الحمد في الأخرى. وصلاة وسلام طيبين مباركين على الخاتم، على النبي الخاتم والأسوة الحسنة والقدوة المثلى، أعظم هادي وأفضل حادي محمد بن عبد الله. سعادة الدكتور محمد بن عبد العزيز التويجي راعي حفلنا، سفير الوطن عبد الرحمن بن عواد الشراري، إخواني الخريجين، ضيوفنا الأعزاء، أيها الحفل الكريم، أهلا وسهلا بكم يا سعد منزلنا. نزداد سعدا بكم والدار تزدان، ما عطر الجو إلا طيب مقدمكم، كأنكم نرجس والدار بستانا. هو يوم مرموق بلحظات الحصاد والإنجاز، نحتفي به بشباب الوطن في لحظات تخرج إخواننا، وها هي الجامعات تهدي للعالم طلعها النضيد، سواعد فتية من أنحاء خليجنا العربي. يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد، اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود. أرعونا مسامعكم لنعطرها بآيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم الدكتور محمد بوسعد، فليتفضل مشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
صدق الله العظيم. سمت بك أعمالك وعلت بك أخلاقك، فجنيتها مبادئ لن تموت، وتقدير لا يفنى، وإخلاص لا يدبل، وما أجمل العمل عندما يظلله التوفيق من الله عز وجل ويكلله النجاح. مع راعي حفلنا سفير الوطن عبد الرحمن بن عواد الشراري، فليتفضل بإلقاء كلمته بهذه المناسبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير البرية ورسول البشرية نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أيها الحفل الكريم، يسرني أن أقف هذه الليلة المباركة مرحبا بكم جميعا ومحتفيا بإخواننا الخريجين بعد أن حصدوا ثمار سنوات مضت من الجد والاجتهاد، محملة بذكريات ستبقى عالقة في قلوبنا جميعا. وأسأل الله التوفيق لبقية الطلاب، وأن يحفظهم ويعيدهم لبلادهم سالمين غانمين. وأنتهز هذه الفرصة لأتقدم بالتهنئة لولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده وولي عهده حفظهم الله جميعا، ولوطني الحبيب ولإخوان الخريجين، إذ جمعتنا الغربة لنصبح أسرة واحدة نكافح من أجل رفعة أوطاننا. لا يسعني في ختام هذه الكلمة إلا أن أتقدم بالشكر الجزيل لحضوركم ومشاركتكم الكريمة، وكذلك الشكر موصول لإخواني على جهودهم في تنظيم هذا الحفل، سائلا الله العزيز الحكيم أن يحفظ بلادنا وقياداتنا وأمتنا من كل مكروه، ومتمنيا لإخواننا الخريجين مستقبلا زاهر وحافل بكل جميل. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا حياكم الله جميعا، ويا هلا وسهلا. يا هلا وسهلا. شكرا أبا فيصل، تكلمت فأجزت. كم صفحة سطرها التاريخ تشهد الرجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، رجال سائرون على نهج المصطفى. فمع موانئ الصالحين ورحاب العابدين نستمع لكلمة الشيخ الذي عرف بتواضعه وورعه وتقواه. نترككم مع هذه الكلمات الشديدات الرقراقات لتحرك ضمائرنا وتهز وجداننا وترفع هممنا لتنطح الجبال الراسيات. كلمات يلقيها علينا الشيخ سعيد بن مسفر الوادعي، فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سعادة الأستاذ الدكتور محمد التويجري مساعد الملحق التعليمي، الزملاء، الحضور، الإخوة والأخوات والأبناء والبنات من الخريجين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإنسان الناجح في حياته له في حياته محطات تاريخية تستوقفه ثم تكون حافزا له على العطاء والوفاء. ونحن في هذه الليلة البهية نحتفي بكوكبة من إخواننا وأخواتنا وأبنائنا وبناتنا الخريجين والخريجات من أبناء
وبنات دول مجلس التعاون الخليجي لا شك أنها من المحطات التاريخية والتي تسجل في صفحات التاريخ بأحرف من نور العلم والمعرفة. ما أجملها من مناسبة وما أجملها من ذكريات، لأنها تحمل في طياتها قطف ثمار يانعة من العلم والمعرفة بعد جهد جهيد وعناء شديد وغربة طويلة عن الأوطان. هي مناسبة معها العطاء والوفاء والأمانة ورد الجميل والمشاركة في بناء الأمة والسير بها خطوات إلى الأمام. الحفل الكريم إن شريعتنا الغراء والتي كرمنا بها رب الأرض والسماء هي شريعة علم ومعرفة. فأول آية نزلت من كتاب ربنا اقرأ باسم ربك الذي خلق، وهي شريعة تعظم العلم والعلماء. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. شريعتنا وثقافتنا الإسلامية أثرت الثقافات والحضارات الأخرى وأنارت العالم شرقا وغربا قرونا طويلة. والمنصفون قال تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. هي شريعة إحسان لكل الناس وقولوا للناس حسنا، وهي شريعة عدل حتى مع العدو. قال تعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وقال تعالى ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. شريعتنا تحرم قتل الأبرياء وتنص على أن من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. قال تعالى من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ويقول رسولنا صلى الله عليه وسلم من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. هذه هي شريعتنا، هداية ورحمة وإصلاح. يقول صلى الله عليه وسلم لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. وفي الختام لا يفوتني نيابة عن الحضور أن أتقدم بالشكر والتقدير لمنظم هذا الحفل والقائم عليه وزملائه الأستاذ عبد الرحمن بن عواد الشراري، والذي يستحق بكل امتياز أن يلقب بسفير الوطن. له مني تحية إجلال وإكبار، وأسأل الله أن يبارك في جهوده وأن يكثر من أمثاله وأن يجعل ما قدم في موازين أعماله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا يا شيخ سعيد. وبالرغم من ازدحام جدول المنسوبية الملحقية الثقافية السعودية إلا أنهم
أرادوا أن يشاركوكم فرحتكم هذه الليلة مع كلمة من الحقية الثقافية السعودية يلقيها نيابة عنهم الدكتور محمد بن عبد العزيز التويجري، فليتفضل. السلام عليكم. مساكم الله بالخير جميعا. أنا الصراحة ما استعديت بكلمة. الأخ عبد الرحمن تو اللي قال لي نبغى منك كلمتين، ولكن أي كلام ينقال بعد اللي قاله الشيخ واللي قاله أبو فيصل. فأولا أهني الخريجين والخريجات وبارك لهم، وإن كانت فرحتهم ما هي لوحدهم، هم حنا أيضا فرحانين بإنجازهم، والإنجاز هو بالأخير للوطن. سعيد جدا بوجودي بينكم. يمكن الكلمات تبي تكون أقرب ما تكون للمشاعر أكثر من تكون مكتوبة. مشاعر اليوم كأني بالسعودية أو بالخليج. أشوف الحضور من الشمال إلى الجنوب، الشرق، الغرب، الوسط، الأخوان من الخليج، كأننا أسرة واحدة. وهذه نعمة، هذه من بركات أول شيء ديننا، وثاني شيء بركات مجتمعنا اللي تعايش ولله الحمد على الألفة والمحبة. وبالتأكيد يعني الدور الكبير لحكومتنا الله يحفظهم جميعا، اللي جمعوا شتات الوطن وصرنا نجلس مع بعض، نتكلم مع بعض، نشعر بمشاعر بعض، نحس بألم بعض. الغربة ما كانت يعني في يوم من الأيام عائق بأنه تجمعنا وتألفنا فيما بيننا. حقيقة اللي كان يعني حريص على الحضور سعادة الدكتور محمد العيسى الملحق الثقافي، ولكن لارتباطه بزيارات ومهام عمل خارج فرجينيا حرص حتى هو خارج فرجينيا بأنه لازم أحد يشارك اليوم الحفل وينقل تحياتي ويبارك للخريجين والخريجات ويهنئهم على هالإنجاز، وأيضا يدعو إن شاء الله التوفيق للي الآن ما زالوا يعني في مراحل الدراسة، ونتمنى لهم التوفيق جميعا. أشكر الأخ عبد الرحمن على الترتيب والتنظيم والجمع المبارك. لو استمريت المشاعر كثيرة، ولكن أتمنى أني أكون يعني أوجزت بما فيه الكفاية، واعذروني أني ما حضرت يعني لكلمة. كفيت وفيت. السلام عليكم. شكرا يا دكتور محمد، والطيب من معدنه لا يستغرب. مشاعر خريج يقف بين يديكم اليوم ينثر بوحه وأحاسيسه مع كلمة الخريجين يلقيها بالنيابة عنهم ناصر بن علي القحطاني، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كان أول هديه لأشرف خلقه عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم أن اقرأ. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وهدانا سبل الرشاد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. كلفت تكليفا يشرفني بإلقاء كلمة الخريجين، وهم جميعا أكفأ لما هو أعظم من هذا، فأقول باسمهم بعد شكر الله شكرا يليق بجلاله وعظيم شأنه وامتنانه. شكرا لأوطاننا وحكومات مجلس تعاوننا على ما قدموا من دعم وتسهيلات. وحفظ الله سيدي خادم الحرمين الشريفين ملك الحزم الملك سلمان بن عبد العزيز، وأخوانه قادة دول مجلس التعاون. ها نحن بفضل الله وكرمه قد أنهينا مرحلة التحصيل، ودموع الفرح
تنهي صراعنا مع الغربة والبعد، لندخل مرحلة أهم وأعظم، ألا وهي مرحلة العطاء، سائلين الله أن نكون قد مثلنا ديننا وبلداننا خير تمثيل، وأن ييسر لنا العودة لديارنا والمشاركة في إتمام مسيرة البناء والنهضة في بلداننا، وأن يتم نعمة الأمن والأمان على شعوبنا العربية والإسلامية قاطبة. أقول مرة أخرى باسمي وباسم إخواني الخريجين، شكرا لسعادة الدكتور محمد بن عبد العزيز التويجري ممثل الملحقية الثقافية على حضوره وتشريفه لحفلنا. شكرا للحضور الكرام، شكرا لمن تواصل وشاركنا فرحتنا، شكرا لمن ساهم في هذا الحفل. ليس هذا فحسب، فالشكر كل الشكر لمن سبقت فرحته فرحتنا وألح وأصر على اجتماعنا في هذه المناسبة الكريمة. الشكر لمن أنسانا غربتنا وأكرمنا بعد الله بمعرفة الكرام أمثالكم. شكرا محبة وامتنانا لمن فتح قلبه قبل بيته لإخوانه من كل مكان وسخر ماله ووقته للم شمل إخوانه. شكرا مغلفا بأسمى معاني العرفان والامتنان لأخونا قاهر الغربة الشيخ عبد الرحمن بن عواد الشراري، فله منا جزيل الدعاء. قبل أن أطيل عليكم وقبل أن أختم حديثي، أرفع يدي تضرعا لفاطر السماوات والأرض بأن يشفي كل مريض، وأن يوفق كل مبتعث، وأن يعيدهم جميعا إلى ديارهم سالمين غانمين. وقبل أن أغادر هذا المنبر، ها هم زملائي يتقدمون بدعوة خاصة للحضور الكرام جميعا ممن يتيسر له الحضور في حفل تكريمي لأخونا عبد الرحمن الشراري يقام في مملكتنا الحبيبة بعد عيد الفطر المبارك وخلال الإجازة الصيفية، وفي المكان الذي يناسب الجميع. أسف على الإطالة وشكرا لكم جميعا. المسامع والمقل، الشعر للعقل الحصيب إذا استنار إذا اعتدل. وهذه أبيات نشنف مسامعكم بها مع الشاعر عايض بن بيد المهان، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة الدكتور محمد تويجري، أيها الحفل الكريم، يشرفني الوقوف أمامكم وأنتهز الفرصة قبل الشعر أبارك لإخواني الخريجين. البارحة مشاعري بين ثنتين ممتزجة بين الفرح والكآبة، إن جيت بفرح في نجاح العزيزين، الحزن برك عند بابي ركابه، والحزن والله في فراق المسمين، ما هو فراق من الدلع واللبابة اللي ذكرت اللي مضى بيننا البين، من الخصال الطيبة والدرابة سبح بي الهاجوس من حين إلى حين، وشنت عليهم بقعة إحرابة. يا كم كشتنا، يا كم كشت أيام في خايع زين، على غدير يطرد به حبابه، متشابك عشبه ولا به ضلاعين، جوه سكون وفيه تالي ضبابه. يا كم كشتنا أيام في خايع زين، على غدير يطرد به حبابه، متشابك عشبه ولا به ضلاعين، جوه سكون وفيه تالي ضبابه. ما هو بشعب دكته جرة الضيم، توحش ضلاعينه ويوحش شهابه، ولا شبوك طولها طول 2000، لا شفتها صدرك تضايق رحابه. مرحبا. ولا جاك مقرود يحدك على البين، من بعد مكشاتك تعود طلابه، جينا وجرينا الزوالي بطولين، والنار شبت لإنزان التهابه. تمحول النادر بعد مقسم يمين، ما ياتي المعمال غيره نجابه، وزينا من صافي البن فصلين، مفقده ومنقده من جرابه، وجابوا لنا المدخن وحطيت عودين، من جاوي الراعيه بالسوق جابه، وعلى هالطاولات سكته من يمين،
سلم ولدنا من مهودها شقابة، ثم قام من هو يتبع الحق والدين، ثم قال من قول النبي والصحابة: ما يسمو بنفسك عن الدار في الشين، وجاءت من ضلوع علم وخطابة. وبعدها فتحنا على السوالف مضامين، وكل يسجل ما حصل في سنابه. يا راجعين للوطن يلعد يمين، يلغى مين اللي منصر ولابه، قولوا لاخو نوره مليك الحرمين يبقى الولاله دون شك وغرابه، قولوا لاخو نوره مليك الحرمين يبقى الولاله دون شك وغرابه، وقولوا له ان الراس خشم وعينين، وحنا الخشم والراس راسه عصابه، وعينينا في الراس من دون تخمين محمدين، الحكم حزم وصلابه. قولوا له ان الراس خشم وعينين، وحنا الخشم والراس راسه عصابه، وعينينا في الراس من دون تخمين محمدين، الحكم حزم وصلابه. قولوا له ان ضد من رتب حنين، حنا عمى عينه وحنا ذهابه، وربيع تونس ما جذبنا بصوتين، حتى ولو بعض الامور التشابه، ولهمنا كلب النبح يم يبرين ابى الدجاج اللي جمع كلابه، ولهمنا كلب النبح يم يبرين الله يكرمكم ابى الدجاج اللي جمع كلابه. ومع السلامه يا رجال المسمين، اللي نجمع الوطن في رحابه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صح لسانك. وهذه أبيات أتت عبر البحار لتشارككم فرحتكم من دولة الكويت الشقيقة، للشاعر فهد الوعلان العجمي، يلقيها نيابة عنه أخونا عبد العزيز بن محمد القحطاني، فليتفضل مشكورا. الله يمسيكم بالخير جميعا. أول شيء صفقة للفهد العجمي أبو فيصل، وواحدة ثانية قوية لي أنا بعد. أتشرف الليلة أني ألقي كلمة أخونا وحبيبنا فهد العجمي أبو فيصل، والله أن هذا فخر لي أنا أني ألقي كلمة الرجال هذا، واللي أرسلها لأبو فيصل. وأبو فيصل يستاهل كل علم غانم، اللي هو عبد الرحمن الشراري، والله يبيض وجهه ووجيهكم جميعا. أنا بقول كلام الرجال بالحرف الواحد: بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله، عليه أفضل الصلاة والسلام، وعلى آله وصحبه أجمعين. أتقدم بالشكر الجزيل بعد شكر الله سبحانه وتعالى للأخ العزيز عبد الرحمن الشراري على تواصله الدائم ومواقفه الطيبة مع الجميع. وأتقدم بأجمل عبارات التهنئة لإخواني الخريجين جميعا، ومنها إلى أعلى منها إن شاء الله. وأرجو من الجميع تقبل مشاركتي المتواضعة التي تنوب عن حضوري، ولكم جميعا التقدير والاحترام. من دار أخو مريم كويت البطولات، دار الوفاء، دار الرجال الأبية، أهدي سلام الطيب لأهل المروات، سلام من صدق المشاعر هدية، وخص أبو فيصل سفير الشرارات، يهدى لابن عواد من طيب نية، سفير ربعه في جميع المجالات، والله ما ظلمه، سفيرهم بالطيب والنار حية، من رؤوس قوم يعشقون الجزيلات، والضيف يلقى عندهم مقدرية، وكل القبائل فعلهم له سجلات، تحفظ حقوق أهل الوفاء والحمية، ومن باب تجديد الوصل والعلاقات، وعلى الخوي تقدير دعوة خوية. مبروك للغالين كسب الشهادات، وهذا بفضل اللي يعلم الخفية، ومنها الأعلى بإذن رب السماوات. بعد التعب راحة وعيشة هنية، وما لي عذر لو بعدتني المسافات. ومشارك الغالين واجب علي، حفل التخرج في الثلاث الولايات، والشعر مثلني وله قابلية،
وصدق المشاعر ما توفيها الأبيات، وارجو المعذرة يا الرجال الوفية. وقال المثل بتهون كل الصعيبات عند الرجال أهل العزومة القوية. بلغ سلامي يا سفير الشرارات على الجميع، أجمل سلام وتحية من أخوكم فهد الوعلان العجمي أبو فيصل من الكويت. وألف ألف مبروك لجميع الخريجين. صح لسانك، صح لسان الشاعر. وللشعر الفصيح في ليلتنا مكان، فهذه قصيدة من الشعر الفصيح يلقيها على مسامعكم عبد الهادي الحربي. فليتفضل. السلام عليكم جميعا. هذه قصيدة لأبي إسحاق البيري الأندلسي، قالها نصيحة لولده عندما رآه قد مال للدنيا وترك العلم. يقول له: تفت فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات قدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت، فكم أنت ذا مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه خيرك إن عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاع إن نهيت وإن أمرت، وتجلو ما بعينك عن عشاها وتهديك السبيل إذا ضللت، وتجلو ما بعينك من عشاها وتهديك السبيل إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا اقتربت. ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العظم المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أصبت. يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص أن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا أثرت التعلم واجتهدت. ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها شغلت. ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت ولا شربت. فواظبه وخذ بالجد منه، فإن أعطاك الله أخذت، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس بأنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، ولا بأن يقال بأن قد رئست. وضافي ثوبك الإحسان لا إن ترى ثوب الإساءة قد لبست. إذا لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت. إذا لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت. ستجني من ثمار العجز جهلا، وتصغر في العيون إذا كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتبقى إن علمت وقد فقدت. وتذكر قولتي لك بعد حين وتقبطها إذا عنها شغلت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوين، فما بالبطء تدرك ما طلبت. ولا تحفل بمالك واله عنه، فليس المال إلا ما قد علمت. وليس لجاهل في الناس مغنى ولو ملك العراق له تأتى. وما يغنيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت. جعلت المال فوق العلم جهلا، لعمرك في القضية ما عدلت. وبينهم بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأت. لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعت. وإن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست. وإن ركب الجياد المسومات لأنت مناهج التقوى ركبت. ومهما افتض أبكار الغواني فكم بكر من الحكم افتضت. وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفت. فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنخت. فقابل قولا وفعلا، وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت.
فليست هذه الدنيا بشيء تسوءك حقبة وتسر وقتا، وغايتها إذا فكرت فيها كفيئك أو كحلمك إذ حلمت. شكرا. وحده شعور الفرح لا يوصف، فحق لنا أن نكرمكم، ففي رحاب التكريم والعرفان يسرنا أن نكرم خريجينا. فليتفضل سفير الوطن أبو فيصل والشيخ الدكتور سعيد والدكتور عبد العزيز تكريم الطلاب. تفضلوا سمعت. على طار الفرح نحكي عبد العزيز بن محمد أبو عوف. حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. قصص وايام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. قصص وايام عشناها تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. على طار فهد بن عبد الله التميمي. على طاري حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيلها. معلمنا صنع أجيال صياغة فن تواريخ ودب وامثال، يا ربي ترزق الجنة. معلمنا صياغة لنا فن تواريخ ودب وامثال، يا ربي ترزق الجنة، يا ربي ترزق الجنة. عبد المجيد بن مرعي آل سعيد. حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. في رؤية تهدي الأبصار عبد المحسن ناصر وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا. في رؤية تهدي الأبصار تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاري سمهر فهد البركات الشريف. حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. تخرجنا ورفعنا الراس حمدنا الواهب المنان، وفرحنا حب الناس وتحلى الفرحة بالخلان. تخرجنا حمدنا الواهب المنان، وفرحنا حب الناس وتحلى الفرحة بالخلان. حالات الفرحة بالخلان. حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير رؤيتنا تفاصيله. على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طار الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. صالح بن مشبب وايام عشناها
تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين، قصص وأيام عشناها. تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها عبد الهادي عبد الكريم الضويثي. على طال نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طال راح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. معلمنا صنع أجيال صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وامثال يا ربي ترزق الجنة. معلمنا صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وامثال يا ربي ترزق الجنة. يا ربي ترزق الجنة. نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طاير راح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح محمد حسن عاطف. في رؤيتنا تفاصيله. في رؤية تهدي الأبصار، تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا. في رؤية تهدي الأبصار، تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا. على طال نحكي حكاية حفلنا الليلة، طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طال حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. تخرجنا ورفعنا الراس، حمدنا الواهب المنان وفرحنا الفقير إلى ربه محدثكم حسن بن صالح المهدي. تخرجنا حمدنا الواهب المنان وفرحنا حب الناس، وتحلى الفرحة بالخلان، حالات الفرحة بالخلان. حكاية حفلنا الليلة، حكاية يا عم طموح كبير تفاصيله. على طال الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة. وفي نهاية حفلنا نقدم الشكر الجزيل رؤيتنا تفاصيله. الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، في هذه حكاية عن ونشكر الله للجميع حضورهم واحتسابهم، ونسأله جل في علاه كما جمعنا في هذا الملتقى أن يجمعنا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، وأن يبارك ربي في الجهود ولا يحرم الجميع الأجر. إن كان من صواب فمن الله وحده، وإن كان من خطأ فمن أنفسنا والشيطان. وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله وحده وعلى رسوله نعيش الصلاة اليوم ذكراها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصص وأيام عشناها، تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها سنين وكأنها يومين. على طال راح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طال راح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. معلمنا صنع أجيال صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وامثال يا ربي ترزق الجنة. معلمنا صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وامثال يا ربي ترزق الجنة، يا ربي ترزق الجنة. الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله. على طال الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة،
حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله، في رؤية تهدي الأبصار، تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا، في رؤية تهدي الأبصار، تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. تخرجنا ورفعنا الراس، حمدنا الواهب المنان، وفرحنا حب الناس، وتحلى الفرحة بالخلان. تخرجنا حمدنا الواهب المنان، وفرحنا حب الناس، وتحلى الفرحة بالخلان، وحالات الفرحة بالخلان. حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. قصص وأيام عشناها، تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها، سنين وكأنها يومين. قصص وأيام عشناها، تعبها وفرحها حلوين، نعيش اليوم ذكراها، سنين وكأنها يومين. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. معلمنا صنع أجيال، صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وامثال، يا ربي ترزق الجنة. معلمنا صنع أجيال، صياغة عقلنا فن، تواريخ وأدب وامثال، يا ربي ترزق الجنة، يا ربي ترزق الجنة. على الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. في رؤية تهدي الأبصار، تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا. في رؤية تهدي الأبصار، تعلمنا وتربينا، كبرنا والأمان كبار وحققنا أمانينا. على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة، عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. على طاري حكاية حفلنا الليلة، حكاية عن طموح كبير، في رؤيتنا تفاصيله. تخرجنا ورفعنا الراس، حمدنا الواهب المنان، وفرحنا حب الناس، وتحلى الفرحة بالخلان. تخرجنا حمدنا الواهب المنان، وفرحنا حب الناس، وتحلى الفرحة بالخلان، وحالات الفرحة بالخلان. حكاية حفلنا
الليلة حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله، على طاري الفرح نحكي حكاية حفلنا الليلة حكاية عن طموح كبير في رؤيتنا تفاصيله.